أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. والذين هم عن آياتنا غافلون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.